لك اختي شوفي فهميني، والله جبتيني على ملا وشي. حبيبتي اهدي وفهميني شو صار. اليوم شفته متلبك. مين قصدك، غسان؟ ايه الخاين الحقير الواطي. طب احكي لي شو صار. يا حوينة شبابك يا ريم، يلي بتفوتي على الشارع بتسكريه من جمالك وسحرك وأناقتك. حبيبتي فهمنا فهمنا، بس كفيني من الآخر اعطيني. هاد الحقير كان مخبي بجيبته صورة. لمين الصورة؟ صورة بموبايله لك اختي، ما بعرف ما بعرف مين هي الشعضومة. ورجيني الصورة لشوف. الله وكيلك لو ما بعته على المطبخ وسرقتها وصورتها بالسر ما كنت عرفت. ورجيني اياها. خي شوفي. هي الله لا يوفقه، حدا ببدل غزلانه بقرود. شايفة على هالقرف؟ لك شوفي على دناوة نفس الرجال، شوفي شو هالقرف؟ لك ها طقني وطق حظي. شو بدي احكي لاحكي؟ ليكي حبيبتي هلا بس يجي بتواجهيه، ما بتسكتي له، بضبي غلط تمشي معي. بتعرفي بتعرفي لك اختي، هدول الرجال ما بيلبق لهم الجمال، ما بيلبق لهم هذا الجمال والحسن كله الاخاذ. لك انا اذا فوت على مطعم. لك اهلين بنت حماي الحلوة، الورده، الزنبقه، والله عم اقول البيت منور انا. اي ميت اهلا وسهلا. لا اهلين ولا سهلين يا خاين. اوف انا خاين؟ خير ان شاء الله. ليك لا تنكر، لمين هي الصورة؟ ليك لا تنكر، أنا شفتها بجيبتك. لك ما عاد فيني خلصني امسكوني. لك شو بك، حكينا لك نكتة نحن؟ لك ايه؟ ولك يا مجنونة، هي صورتك انت قبل عمليات التجميل والنفخ والشفط والبوتوكس والموتوكس. أنا؟ لك ايه؟ ورجيني بشوف. ايه والله انت لك شلون هيك ما عرفتك انا؟ إذا أختك بنت أمك وأبوك ما عرفتك، إيه وأنت ما عرفتي حالك، إيه أنا بدي أعرفك. إيه بدكم تعتبوا علي أنا، إيه مو حرام أنا تبلوني. حبيبتي هي الصورة أخذتها من الألبوم القديم تبعك، مشان كل ما انبحتي علي وقلتي لي أنا حلوة وأنا أمورة وأنا ببيت أهلي وأنا ما بعرف شو، جننتيني يخرب بيت قلبك. شو بكي؟ لك صحيح لك. خديها معك إذا بدك وروحي. ايه رح آخذها معك تشوف حياتك. إن شاء الله بالسلامة، أنا رح روح أمشي. والحلق العامل قلق، ما تسيبوا قلبي يتسرق. أنا بفرجيك، إذا ما بكسر لك موبايلك أنا ما بكون أنا.